السلام عليكم اخوتي. اليوم جيت انا وعبد الجليل، ها هو كيف ما شفتوا المشكل اللي وقع لنا ديك النهار. اليوم جيت نقلب على الخدمه، جيت انا وعبد الجليل والسي احمد. ها هو احمد. جينا اليوم واحد الشركة اللي واحد النهار كنا هضرنا عليها سميتو في واحد ال live انا والاخ حسن انفو اللي كنشكرو من هنايا. هي هادي بيونيس. هاد بيونيس هادي من احسن الشركات اللي كاينين دابا حاليا. عندهم ال arrendando. بالنسبة لي انا كحراق عندي غير الفوتوكوبي، ما غاديش يدخلوني، ولكن جيت انا والاخ احمد باش هو يحط فيها على الله. وعبد الجليل، ها هو عبد الجليل المساند الرسمي ديالنا. السلام عليكم، تحية لولاد الشعب خوتي، الله يسر الجميع ان شاء الله. وحنايا يسر للجميع. يلا سعنا من اخوتي الجميع. يلا طالبين الخدمة. بصح. طالبين الناس. اجي اجي قول لهم اخي السلام احمد. عليكم، انا دابا عاد هضرت مع واحد ال sécurité ديالهم. sécurité vigilante de seguridad هي، عطيته الورقة ديالي وقال لنا بانه محتاجين في الناس بزاف دابا urgente اللي عندهم experiencia في arándano، fresa و frambuesa بثلاثه. ولكن هادو كيخصهم سميتو الوراق d'origine، ياك؟ ما سولتوش بالحق، ما نعرف. يعني ها انتم اخوتي، نداء لجميع الناس اللي عندهم كبيرة الوريقات وزوينة. d'origine يجيو يحطوا هنايا وريقاتهم. يلا السلام عليكم. كما كتشوفوا اخوتي، ها حنايا جينا لهاد ال finca هادي ديال ال arándano. دابا اليوم Semana Santa، لقينا الناس كاملين ما خدامينش، وفي الطريق ديالنا لقينا واحد الربعه ديال المغربيات مساكن من دوك الناس اللي كيجيبوهم ومكربسين باغيين يمشيو حتى لالمونطي. دابا غادي نرجعوا ونهزوهم ونديوهم في حالاتهم، وديك الساعات الا كانوا بغاو يديروا معنا شي vlog اولا شي حاجة نسولوهم على المعاناة نتاعهم وداك الشيء. يلا حنايا دابا نمشيو عاوتاني نشوفوا في شي finca، حيت حنايا حاليا تنقلبوا غير على ال arándano. mais كيما كيبان لكم اليوم Semana Santa كلشي ساد، غدا ان شاء الله نقدو نوليو. واحد النصيحة للناس، بيونيس راه محتاجه الناس حتى la machine. بالنسبة للناس اللي بوريقاتهم وكيسولوني مكناسي واش كاينه الخدمه، واش كاينه الخدمه، ها انتم اخوتي، حنا اليوم مشينا لبيونيس. غير هو والله العلي العظيم اخوتي الا كنحشم، راه الكرا راه ما كاينش، باش ما يبقاش شي واحد كيسولني على السكنة. ها احمد هو راه غادي يقول لكم اشنو كاين. انا بيدي وصيت هذا الاخ رشيد من طنجه، وصيتو على يدبر ليا واحد الكامه ولا خوات، حتى خوات عاد مسكين عيط لي وجيت نيشان. اما من غير هادشي هذا بنادم غيجي لا عنده الطوموبيل يقدر يديباني فيها، يصبر فيها بيد من الخدمة موجودة الحمد لله بحال اللي كيقول الاخ رشيد، ولكن السكنة المستحيلة دابا في هاد الساعة. يجيب الله. هما مساكن دوك الناس. هما غادي نركبوهم معنا إن شاء غادي الله. نركبوهم معنا ان شاء الله ونديوهم. جا واحد الفوج جديد. راه كل نهار تيجي. شحال تما ديال بزاف ديال بزاف بنات. تبارك الله. السكنة عندكم تما ياك؟ سمعنا تما. الحمد لله. ودابا شنو واش ما دايرين لكمش سميتو شي car اللي يبقى يديكم اولا شي حاجة؟ لان الكيران كيديونا ولكن كيسمحوا فيهم الناس وكيمشيو. كيعطيك ساعة المكانة شنو دير؟ يعني ساعة ما كافياكش. ساعة ما دير والو. واه. لا اله الا الله محمد رسول الله. وشنو واش ما كيصيفطوا معاكم لا جمعيات لا والو؟ شحال صيفطوا لنا جمعيات؟ باش يشوفوا زعما سميتو الخدمة، واش من موفرين المغرب. لكم الظروف ديال الخدمة، واش شي حاجة والو. يا ولكن الحمد لله الشركة زوينة، يعني فيها النقاء فيها كلشي. يعني سميتو نقية. نقية. ومن ناحية سميتو الخدمة ما كيغوتو ما والو. لا الخدمة مرتاحة. ايوا لا باس. الحمد لله. لا الحمد لله، لا تحسوا شي حاجة مزيانه تكون الدعوة بخير. الحمد لله حنا راه طايرين معاهم شي حاجة. عليك. سميتو يعني نتوما كل عام كي ومزيانه. دابا بحال سميتو خاصكم غير اللي بقى بحال هكا يديكم وداك عندنا المشكل عاد في هذا الشيء. عندكم المشكل غير في اللي يديكم باش تقداو وداك الشيء وتجيب. دابا هنايا فين دابا تقريبا الشركات كاملين الناس كاملين سميتو هذا هو المشكل اللي عندهم. هذا هو المشكل من ناحية ديال كلشي كاينه. كتريحوا شي نهار ولا ما كتريحوا؟ حنا ديما مريحين. علاش مالكم؟ دابا اليوم الحفلة ما كاينش الخدمه، الحفلة ما كنخدموهاش. ايوا الراحة عندكم. يعني هذه شركة مزيانه، عطيكم واحد النهار في السيمانة اللي ما تخدموش، ياك؟ ضروري هذيك ما تخدميش فيها. مزيان مزيان اختي. انا نجي موراكم نديكم المونتي. هذاك الشيء اللي انا هنا في المونتي. والله الا والله الا عطيني النمرة ديالك ها باش نجيبو التليفون. 5 ولا 7 العيالات. 6. نعيطوا لك. دابا بحال سميتو، دابا بحال دابا سميتو هاد السيد هذا. بغا بنادم يتقدى ولا شي حاجة. اييه. ان شاء الله. كيف ما شفتوا اخوتي، من بعد الحوار اللي جريناه مع دوك النساء اللي جاو من المغرب، كيتضح الحمد لله بان الوضعية نتاعهم مزيانه، خدامين بخير، عندهم واحد النهار في السيمانة اللي كيريحوا فيه اللي هو نهار الحد. عندهم مشكل واحد اللي هو ما كيلقاوش اللي يديهم الالمونتي باش ياخذوا المواد الغذائية نتاعهم اولا يصيفطوا الفلوس لدارهم اللي هي في المغرب، اولا يديروا les recharges. اولا نتمنى هذا الفيديو وصل للناس. كيف ما تيقول وزير الفلاحة بان راه كيصيفطوا معاهم الجمعيات، انتم شفتوا حسب الاقوال ديالهم ما كاين لا جمعيات لا والو، ومع ذلك الناس هنايا قايمين بالواجب. المشكل الوحيد هو اللي وصلهم للخدمه. دابا هادوك الناس بربعه اتفقوا مع السي احمد باش انه يبقى مرة مرة يديهم ويجيبهم لله في سبيل الله، ما كاين لا ريال لا جوج. وواحد النداء للناس اللي كيسولوني خويا واش كاينه الخدمه، خويا واش كاينه الخدمه، انتم شفتوا مشينا البيونيس، الاحسن شركة كاينه في هاد الجهة هادي كامله، محتاجين الخدامة في الاراندانو وفي la machine، يعني الناس اللي بوريقاتهم، حيت هذيك كتدخل الناس اللي بوريقاتهم d'origine، اما اللي حراقه بحالي راه ما يخدمش فيها. يلا خوتي، هنايا غادي ننهيو هذا الفيديو هذا. وقبل ما ننسى، واحد ال message لدوك الناس اللي كنت خدام معاكم، الله يسامح لكم دنيا واخره. انا مسحت دوك المقاطع اللي كان كيبان فيهم شي واحد، واخا انهم ما كانش كتعدى جوج ديال الثواني او لا، انا مسحتهم. والله يسامح لكم دنيا واخره، والرزاق الله. انا تقاد لي الرزق تما، ماشي نتوما اللي قاديتوه، وانما نتوما غير سبب. يلا السلام عليكم، وكيف ما قلت لكم الله يسامح لكم دنيا واخره. السلام عليكم اخوتي، فيديو جديد اليوم ان شاء الله. جينا انا والجلالي، راه هو فينا هو صافي، ما نبقاش نقول له الجلالي.